حبيت بس اطمنك ولو انك ما تستاهليش. بصي، هو انا مش عارف احنا متخانقين ولا متصالحين، بس كل اللي انا اعرفه اني عايز اقولك اني لسه عايش، وطالما لسه عايش هفضل اديكي فوق دماغك وهفضل جنبك حتى لو فضلتي تتصرفي بالهبل بتاعك ده. حبيت بس اطمنك ولو انك ما تستاهليش. ميرسي على المسج بتاعتك وحمد لله على السلامة. نور! نور! انت ما بتردش عليا ليه؟ خلصت الهومورك؟ اه. طب يلا نعمل كب كيك؟ ايه بجد؟